مشاهدينا، مشاكل النوم واضطرابات النوم متعددة، لعل من أبرزها موضوع اصطكاك الأسنان، وهو شيء يعني ممكن المريض ما يحس فيه. للحديث عن هذا الموضوع تنضم إلينا في الاستوديو دكتورة ديما باسم، عضو الجمعية الأمريكية لطب الأسنان. صباح الخير دكتورة. صباح النور. صباح النور ألما. صباح النور محمد. نشرح بداية شو هو اصطكاك الأسنان وشو أبرز الأسباب. هلا بالنسبه لاصطكاك الاسنان، احنا ما بنعتبره مرض، هي ظاهره اوكي بتظهر عند بعض الناس. هي عباره عن حك للاسنان، عاده ما بتكون غالبا يعني 95% من الحالات تكون خلال النوم. اوكي، بس هي ما بتيجي كمرض بحد ذاته، هي بتيجي عرض لشيء ثاني او مرض ثاني او حاله اخرى يعني. طب ما هي الاعراض اللي ممكن انه يعاني منها الشخص اللي مصاب بهذه الظاهره؟ إذا بدنا نبلش خلينا نحكي أول شيء على الأعراض الفموية اللي ممكن الشخص يصاب فيها. أول شيء ممكن نلاقي عند الشخص آلام بالمفصل، آلام بالعضلات، خصوصا عندما بيصحى الشخص من النوم لأنه بيكون في عنده شوية تشنجات بالعضلات. وبنلاقي عنده آلام بالفك، صداع احنا بنسميه التنشن هيديك اللي هو بيكون صداع تقريبا بمنطقة الجبين. بنلاقي عنده صعوبة بالأكل، صعوبة بالتحريك الفك السفلي. هلا كأطباء أسنان احنا بنشوف عند المريض يعني بالعيادة بنشوف عنده مثلا مثل ما بنقول مثل ذوبان بسطح الأسنان، انكسار بالحشوات، انحسار باللثة. يعني في مشاكل عديدة ممكن الشخص يعاني منها والطبيب ممكن يشوفها. هلا ممكن يأثر كمان على أعراض جسمية غير الأسنان، يعني ممكن الشخص يحس بألم بالأذن مثلا، ممكن يحس بطنين بالأذن، ممكن إذا تطورت الحالة يصير في عنده التهابات بالأذن، يصير عنده خلل بتوازن الجسم. بتعمل طبعا امور نفسيه اخرى مثل الاكتئاب، ممكن تاثر على الاكل بشكل عام، على صحه الجسم بشكل عام. طب دكتوره، كنتي عم بتقولي انه هو ما مرض او ظاهره قائمه بحد ذاتها، بيكون مرتبط بمشاكل اخرى ربما او امراض اخرى. شو ابرز هي المشاكل او الامراض اللي بتسبب؟ هلا السبب الرئيسي او ما بدنا نحكي المرض، الحاله الرئيسيه هي التوتر او الاسترس اللي هلا اغلب طبعا الناس عم بيعانوا منها. هذا السبب الرئيسي لاصطكاك الاسنان. طبعا في اسباب اخرى، في اسباب مثل تناول بعض الادويه. بعض الادويه شو بتعمل خلل بالجهاز العصبي، هذا الخلل بيزيد من التوتر، بيزيد من اصطكاك الاسنان. طبعا تناول الكافيين بكثره بالذات قبل ما الشخص يتوجه للنوم، طبعا هذا بيزيد من التوتر، بيزيد من هاي الحاله. بعض الامراض العصبيه مثل عندنا مرض الباركنسون مثلا، هذا كمان بيزيد، او بتلاقي هدول الاشخاص عندهم اكثر موضوع الاصطكاك، المعرضين اكثر لاصطكاك الاسنان. طب شو انعكاساتها على باقي انحاء الجسم؟ انعكاساتها مثل ما قلنا، اهم شيء او اكثر شيء بارز عنا الالتهابات اللي بالاذن. التهابات الاذن ايوه اوكي بتاثر على التهابات الاذن، بتزيد من التهابات الاذن، بتعمل خلل بالتوازن، بما انه احنا عندنا الاذن مرتبطه كثير بتوازن الجسد. بياثر كثير على الحاله النفسيه، خلينا نحكي على حتى على الحاله النفسيه بتاثر، رغم انه عم بتصير بوقت اكيد نوم. لانه هي مثل حلقه احنا بنحكي. اول شيء بصير عند الشخص مثل توتر، هذا التوتر بيؤدي مثلا الى ارق، الارق بيؤدي الى اصطكاك، الاصطكاك بيرجع بيؤدي الى التوتر، بيؤدي الى الارق. فهي مثل حلقه يعني، وبتعمل اكتئاب عند الشخص، لانه الشخص كمان بتصير نوعيه النوم عنده مش جيده، يعني بصحى من النوم تعبان، بصحى من النوم مش مرتاح. فبتاثر طبعا على نوعيه الحياه بشكل عام. طب دكتوره، في عمر معين بيكون فيه الانسان معرض اكثر لهي الظاهره، ولا ما لها علاقه؟ ممكن طفل، ممكن كبير؟ ما لها علاقه، بنشوفها كثير عند الكبار، عند الاعمار المتوسطه، وبنشوفها كثير كمان عند الاطفال. يعني كثير بستغرب انه معقول يكون موجود، بس بنشوفها كثير عند الاطفال، بالذات عند الاطفال عمر من سنه لسنتين. لما بيبلشوا يبرزوا عندهم الاسنان اللبنيه، بتلاقي الطفل بيستغرب انه وجود جسم غريب بتمه، فبتلاقيه اكثر بيحاول انه مثلا يحك في اسنانه. طبعا بنشوفها بيختفي طبعا عند الاطفال، مش مثل عند الكبار، لانه الحاله ما بتكون كثير نفسيه، فبتلاقيه مثلا مع زوال السبب، يعني لما بيبرزوا الاسنان بتروح عنده الالام المصطحبه ببزوغ الاسنان، بتلاقيه ببلش تدريجيا يخف عنده الموضوع. طب دكتوره، كل مشكله ولها حل كما يقال، يعني اذا بتقولي عند الكبير اللي هي بتكون المشكله الاكثر صعوبه يمكن، اذا شو الحلول؟ كيف ممكن يعالجها الشخص؟ بالنسبه لهي الحاله، هي ما في عندنا حل واحد جذري، هي أيوة. عباره عن خطه علاج. يعني بتبلش اول شيء، اهم شيء عندنا احنا استخدام بنسميه النايت جارد، او هو الواقي الليلي. هو عباره عن جهاز أيوة. بتصنعه لكل شخص، بتصنع يعني ما بيكون جهاز واحد ثابت للكل، بتصنع لكل شخص بالضبط حسب قياس اسنانه، قياس الفك.
بيستخدموا بالليل. هذا هو اللي عم نشوفه. نعم، هذا اللي عم نشوفه معنا هو عباره عن ماده بلاستيكيه. طبعا قديش الشخص كمان عنده يعني صرير صكيك، يعني عنده قديش الدرجه، احنا بنتحكم بالماده اللي بنستخدمها. يعني اذا الشخص عنده الحاله كثير متطوره بنستخدم له مثلا الماتيريال تكون هارد، بتكون قاسيه شوي. اذا الشخص عنده الحاله متوسطه ممكن نستخدم له اللي شوي بيكون فلكسبل. فهاي اول خطوه بالعلاج بتكون عن طريق هذا الجهاز. بعدين احنا بنبلش بامور اخرى مثل انه شويه تمارين لاسترخاء العضلات الفك، بنعطيه بعض الحبوب اللي هي مرخيات عضليه، بنعطيه بعض النصائح انه يخفف من التوتر، ما يتناول الكافيين مساء قبل ما يروح للنوم. كثير هلا ظاهر عندنا انه بتلاقي الاشخاص مثلا ممكن يغفوا هم على التلفزيون او هم على اللابتوب. طبعا هذا بزيد من التوتر. اذا انت عم تشتغلي على شيء فيه شويه ستريس على الكمبيوتر بتلاقي الشخص نام وهو شادد على اسنانه. اذا عم بيحضر شيء فيه شوي شيء بيوتر كمان بتلاقيه نفس الشيء. كمان في عندنا هلا احدث شيء اللي هو العلاج بالليزر. ليزر منخفض الطاقة، بيعمل له مثل جلسات، اوكي، بوجهوها على هاي المنطقة، بتخفف من الآلام الموجودة وبتخفف من التنشن الموجود بالعضلات. شو بيعمل يعني هذا الليزر بالضبط؟ بيباعد شوي مسافة بين الأسنان يعني؟ بيشتغل، لا، هذا الليزر بيشتغل على المفصل نفسه وبيشتغل على عضلات الفك، العضلات اللي هي بتعمل انقباضات وبتعمل هاي الضغط عندنا بالأسنان. فهاي الجلسات بتخفف من هذا التوتر، بتخفف من الشد الموجود في العضلات. دكتورة ديما باسم، عضو الجمعية الأمريكية لطب الأسنان، شكرا لوجودك معنا وعلى هالمعلومات. شكرا.